السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو: لماذا يكرهني الناس رغم طيبتي؟ فتابعوا معي لتفهموا أكثر حول هذا الموضوع. هذا السؤال يطرحه العديد من الناس، وغالبا ما يكون وراءه شعور بالظلم، بالحيرة، أو بجرح داخلي. ولكن إذا نظرنا إليه من خلال عدسة كارل غوستاف يونغ، عالم النفس التحليلي، فسنجد أن الإجابة لا تكمن فقط في سلوك الناس، بل في العمق النفسي للعلاقة بينك وبين نفسك، ثم بينك وبين الآخرين. لماذا يكرهك الناس رغم طيبتك؟ سندخل الآن في نظرة كارل يونغ العميقة لهذا الأمر، وكما قال: الطيب ليس من يرضي الجميع، بل من يعرف نفسه. السبب الأول حسب كارل يونغ وهو الطيب القناعي، بمعنى عندما تصبح طيبتك قناعا. فالقناع كما يطلق عليه كارل يونغ هو ما يسميه بالبيرسونا، هو الوجه الذي نظهره للعالم الآخر، لكنه ليس بالضرورة أن يكون فعلا نحن. ما المقصود بهذا؟ فهذا معناه أنك قد تكون طيبا ليس لأنك تشعر بالحب أو بالتعاطف أو بالمودة أو اللطف، بل لأنك تجبر نفسك على أن تكون لطيفا متفهما لا يغضب أحدا. إذن فهذه الطيبة من نظر كارل يونغ تصبح أداء اجتماعيا وليس تعبيرا عن ذاتك الحقيقية. إذن لماذا يكرهك الناس؟ فالناس يشعرون غالبا ودون وعي أنك لست أصيلا ولست على طبيعتك. يشعرون أن هناك برودا وراء الابتسامة، أو أن طيبتك مرهقة أو مذنبة، كأنك تريد أن تثبت أنك لست شخصا سيئا. فالطيبة المبالغ فيها تشعر الآخرين بالذنب أو بالاختناق. إذن فالقناع اللطيف قد يكون أكثر تهديدا من الوجه الغاضب. ثانيا، يقول كارل يونغ: الطيب الذي يكبت ظله. فالطيبة كنفي للغضب، ما ترفضه في نفسك تسقطه على الآخرين، وهذا ما يقوله كارل يونغ. إذن ما علاقة الغضب بالكره؟ فإذا كنت تنكر مشاعر الغضب والحسد أو الرغبة في الدفاع عن نفسك، فإنك تدفعها إلى اللاوعي، حيث تصبح جزءا من ظلك. لكن الظل لا يختفي، بل يعود بشكل غير مباشر عبر تلميحات سلبية، نكات قاسية، الشعور بالاستياء الدائم، السلوك السلبي أو العدواني، وهكذا. فماذا يحدث؟ إذن فالناس لا يرون الغضب، لكنهم يشمونه فيقولون: ما به؟ لماذا يحس أنه متدمر؟ فيصبحون غير مرتاحين لك حولك، فيبتعدون أو يكرهونك أو ينفرون منك دون سبب واضح لك. ثالثا، يقول كارل يونغ: الطيب المضحي. فعندما تصبح طيبتك سلاحا نفسيا، فالبعض يستخدم الطيبة كوسيلة لتحقيق السيطرة غير المباشرة، كقول: أنا دائما أضحي بنفسي من أجلكم، لا أحد يفهم تعب قلبي، أنا لا أتعب، لكن أحس أنكم لا تقدرونني. فماذا يحدث نفسيا لهؤلاء الناس الذين توجه لهم هذا الكلام؟ فهذه الطيبة بداخلها وفي طياتها ليست حبا، بل هي استجداء للتعاطف، وهي طريقة خفية لتقول: أنا أفضل منكم لأنني أضحي وأنا لا أقدر.
هذا ما يسميه كارل يونغ بالإسقاط، تسقط إحباطك على الآخرين وتشعرهم بالذنب. وفي هذه الحالة يكون رد الناس بالطريقة الآتية: يشعرون بالضغط، بالذنب أو بالاختناق، فيبدأون بكرهك ليس لأنك سيء، بل لأن وجودك يجعلهم يشعرون بالدونية. السبب الرابع حسب كارل يونغ وهو الطيب الكامل، فعندما تثير طيبتك شكوك الآخرين. الكمال يثير الشك لأنه غير إنساني، فالإنسان الحقيقي لديه عيوب، يغضب، يخطئ، يندم. أما من يبدو كاملا في طيبته فقد يثير الشكوك: هل هو حقيقي؟ هل يخفي شيئا ما؟ هل يستخدم طيبته ليخفي نفاقه؟ ووفقا ليونغ، من يرفض أن يظهر جوانب الظل منه كالغضب، كالأنانية أو الحسد، يصبح غير موثوقا به نفسيا، لأنه لا يبدو كاملا بل يبدو مزيفا. السبب الخامس وهو الطيب المنفصل عن ذاته، بمعنى الطيبة كهروب من الذات، فمن لا يعرف نفسه يصبح ضحية للاوعي. قد تكون لطيفا لأنك تخاف من أن تكون صريحا، تخفف من حضورك، تصغر ذاتك، تتجنب المواجهة، لكن هذه الطيبة ليست قوة، بل في داخلها خوف من التعبير عن الذات الحقيقية. في هذه الحالة ماذا يحدث؟ فالناس لا يكرهون الطيب، بل يكرهون الشخص الغير الواضح، غير الحاضر، غير الصريح. يشعرون أنهم يتعاملون مع ظل لا مع شخص حقيقي. إذن جواب لسؤالنا: لماذا يكرهك الناس رغم طيبتك؟ سأعطيكم الخلاصة اليونغية. أولا، طيبتك قناع، فالناس يشعرون كأنك غير أصيل. ثانيا، تكبت غضبك، وهذا هو ظلك، يظهر في سلوكك بشكل غير مباشر. ثالثا، طيبتك مرتبطة بالذنب أو التضحية، وهذا يجعلك تشعر الآخرين بالضغط. رابعا، تبدو كاملا، وهذا يثير شكوكهم في نفاقك. خامسا، أنت منفصل مع ذاتك، لا تظهر شخصيتك الحقيقية. في هذه الحالة إليكم الحل حسب فلسفة يونغ. أولا، اعترف بظلك، اسأل نفسك: متى شعرت بالغضب؟ أين أكبت رغبتي في القوة أو الرفض؟ لا تحارب ظلك بل ادمجه. الشفاء لا يأتي من أن تكون لطيفا دائما، بل من أن تكون حقيقيا دائما. ثانيا، حول الطيبة من أداء إلى اختيار، لا تكن لطيفا لأنك يجب أن تكون لطيفا، بل لأنك تختار أن تكون كذلك. واعلم أنك تملك الحق في الرفض والغضب والحماية. ثالثا، كن لطيفا لكن كن حاضرا، فالطيبة الحقيقية لا تخفي الذات بل تعبر عنها. كن لطيفا بلا ذنب، بلا تضحية، بلا توقعات. رابعا، اسمح لنفسك أن تكون إنسانا. أخطئ، اعتذر، عبر، اغضب، ثم اهدأ. فالناس لا يكرهون القوة بل يكرهون الزيف. وكما يقول كارل يونغ كنصيحة أخيرة: إذا شعرت أن الناس يكرهونك رغم طيبتك، لا تسأل ما هو ذنبي أو ما هو خطئي، بل اسأل ما الذي أنكره في نفسي ويظهره الآخرون لي من خلال كراهيتهم. قد تكون هذه الكراهية صرخة من داخلك لم تسمعها بعد. فكارل يونغ يقول أن أفضل شيء يمكنك أن تكونه هو نفسك، ليس لطيفا، ليس مثاليا، ليس مرضيا للجميع، بل أن تكون حقيقيا، لأن الطيبة التي تبنى على الذات الحقيقية هي وحدها التي تولد الاحترام، لا الخوف أو الكراهية أو النفور أو الشكوك. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم،
ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.